work on an object? What do you exert on the object? And as a result, what does this cause for the object? force بيعمل displacement. Okay, so we exert a force on the object and we cause the object to do what? To do some displacement. Now, if the displacement and the force are parallel together and in the same direction, how do you calculate work? You calculate work by the simple formula W equals what? W equals F times what times T. طيب, what's the SI unit of work? جولز. جول. اوكي. الأساس هي نيوتن متر ولكن قلنا الاختصار تبعها شو هو بيكون للجول. ماشي. Now, if the force and the displacement are tilt together في زاوية بيناتهم اوكي منهم parallel على بعض ساعتها أي فورمولا بصير بستعمل؟ فورس تايم ديستنس تايم كوساين اوكي ثيتا. force times distance times what times cosine what cosine of the angle between the force and the displacement. طيب عملنا عليه ابلكيشن اذا كنت انا عم مثلا شد الفاكيوم كلينر اوكي على انجل مثلا 60 degrees على displacement او to the ground, then what do you have? You have F times D times that times cosine theta. طيب, when do we say that the work is motive and when it is resistive and when there is no work? يلا اي متى بيكون الورك موتيف؟ أستاذ there's no work لما بيكونوا perpendicular two forces بيكونوا perpendicular أو الفورس والديستنس بيكونوا perpendicular. Force or displacement. There is no work. Exactly. Oh, that's one. Two. When is the force said to be motive? لما بيكونوا parallel أستاذ و same direction. ما يعني هيدي احسن شيء بيكون انا هون اكثر شيء بستفاد من الفورس لعمل ورك لما بيكون الورك بوزيتيف 100% and geometric أي. تمام. اذا الانجل بين الديسبيسمنت بين الموفمنت بين الفورس اكيوت اوكي بصير الكوساين تبع هاي الاكيوت انجل بوزيتيف ساعتها بيطلع الورك بوزيتيف لانه بوزيتيف تايمز بوزيتيف تايمز بوزيتيف. فيري ويل. اوكي. اما اذا الانجل اوكي الكيس نمبر 3 اذا الانجل بين الفورس والديسبيسمنت اوبتيوس ساعتها بيصير الكوساين تبع الاوبتيوس انجل نيجاتيف بيصير الورك نيجاتيف وبقول عنه شو ريزيستيف. هيدا بيزيد السرعه هيدا الورك بيزيد السرعه تبع الاوبجكت اما هيدا شو بيعمل بيبطئه. هيدا لا بيأثر على السرعه لا بالزياده ولا بالنقصان. طيب عملنا ابلكيشن عليه امبارح ما عاد في كثير داعي نشدد على هالمساله هيدي. طيب واخذنا امبارح انه الانرجي it is what it is ability to do work and we said that whatever is the form of energy its SI unit is what is the joule. طيب سريعا شو كانت الكينيتيك انرجي؟ مين كانوا الارسام اللي بيمتلكوا هيدي الكينيتيك انرجي؟ يلا مين بذكرني؟ kinetic energy returns for what? It's related to what? بتكبر الليست هلا بعد شوي. الفورمز اوف انرجي اللي بتعرفوهم بدهم يزيدوا هلا واحد ورا الثاني بدهم يزيدوا. اوكي طيب بدي اميز بيناتهم. اي متى بقول انا في اوبجكت معين عنده kinetic energy when it does what? when it's moving. Very good. when it is moving. اذا شو ما كان يكون هيدا الاوبجكت اوكي بس يكون عم يتحرك شو بيكون عنده؟ بيكون عنده kinetic energy. طيب وكيف بحسب الكينيتيك انرجي؟ بناء على اي لو بعمل 1 over 2 times the object's mass times its speed to the power of what to the power of 2. لاحظوا الشغله انه الدايركشن هون بهيدي الفورمولا ما بيهمني ابدا. ليه؟ لانه انا عم احط السبيد which is what which is a scalar. طبعا الماس سكيلر فعندي 1 over 2. اذا بغض النظر عن الاتجاه اللي ماشي فيه الاوبجكت بس اعرف الماس تبعيته والسبيد تبعيته اوكي فيني احسب الكينيتيك انرجي. Very well, and we saw that we can find out okay the speed if I know the kinetic energy and what the mass. طيب وقفنا عن شيء اسمه الورك kinetic energy theorem. مثل ما اسمه بيدل حقيقة هو عبارة عن theorem بيربط بين شغلتين. بيربط بين الكينيتيك انرجي اللي انا بعدني عم اعمل لها ريفيجن هلا وبين الورك طبعا اللي نحن كمان شو اخذناها امبارح وطبقنا عليها. اذا هيدا الثيرم بيربط بين هول الشغلتين ورك كينيتيك انرجي. طب برايكم كيف ممكن يكون الورك مرتبط بالكينيتيك انرجي او له تاثير عليها؟ هاتوا لنشوف.
حتى يطلع عندي ثيرم بالاخير اسمه work kinetic energy theorem. شو هي الفكره؟ انا شو صنفت الورك امبارح؟ الورك صنفته على انه شو؟ على انه اثنين، ممكن يكون الورك موتيف، اوكي، انا في عندي اوكي ورك بوزيتيف، هيدا بسميه شو؟ بسميه موتيف، اوكي، وفي عندي ورك بيكون نيجاتيف، بسميه شو؟ هيدا بسميه ريزيستيف، اوكي. وممكن الورك شو بيكون بيساوي؟ ممكن يكون بيساوي زيرو. طيب what does it mean the work is motive? The work is motive معناتها the object receiving the work is going to do what? kinetic energy. It is going to accelerate, exactly. It's going to gain energy or its speed. So object's v or speed is going to what? Is going to increase. However, when the work is what? Is negative or resistive, the object's speed is going to what? To decrease. However, when the work is zero, so the speed will what? Will remain unchanged. It will not vary, okay, due to the force which is what? Which is applied on the object. طيب تمام. شو يعني الاوبجكت سبيد بدها تزيد او الاوبجكت سبيد بدها تنقص when there is work either positive or what? Or negative. Which form of energy for this object will vary? اي شكل من اشكال الطاقه اللي بيمتلكها هيدا الاوبجكت لما ينعمل عليه positive work اوكي حيرتفع. او لما kinetic is ايوه كينيتيك. انا عم اقول الكينيتيك انرجي شو بتساوي؟ 1 over 2 times mass times speed to the power of 2. طيب عم اقول انا السبيد بدها تزيد نتيجه الورك اللي هو بوزيتيف، اوكي، معناتها الكينيتيك انرجي از جوينج تو وات؟ از جوينج تو فاري. معناتها هون بهالحاله هيدي لكن if the speed decreases, then the kinetic energy is going to what? Is going to decrease. However, when the speed remains constant, then the kinetic energy does not increase or decrease. It remains what? It remains the same. It keeps unchanged. Okay. شو بقول هيدا الثيورم؟ بيقول انه the sum of all the works or the sum of the work of all the external forces acting on the body or on the system is equal to the change in the object's kinetic energy. شو يعني هذا الحكي؟ تخيل انت عندك object اوكي عنده اصلا kinetic energy initial بتساوي half mass speed to the power of 2. initial speed to the power of 2. well طيب نحن هلا شو عملنا؟ عملنا work على هيدا الاوبجكت، زدنا work على هيدا الاوبجكت، نتيجة هيدا الورك اوكي السبيد ما رح تضلها هي ذاتها، رح تصير شو؟ رح تصير فاينل سبيد، حتصير اوكي الكينيتيك انرجي فاينل حتصير هاف ام في فاينل سكور. اذا الكينيتيك انرجي الاصلية لما زدنا عليها ورك اوكي شو صارت فيها؟ تغيرت، صارت فاينل كينيتيك انرجي. طبعا كيف عملنا ورك؟ عملنا فورس معينه على ديسبيسمنت اوكي دلتا اكس او على ديسبيسمنت اوكي دي معين، فصار عندي هيدا الورك فغير لي الكينيتيك انرجي. طيب اذا بدكم فيني اخلي الورك هون بمحلها قبل الايكوال، اخذ الكينيتيك انرجي انيشال لبعد الايكوال فبتصير شو؟ ماينس كينيتيك انرجي انيشال، فبصير نت ورك او توتال ورك شو بيساوي؟ بيساوي فاينل كينيتيك انرجي كي اي اف minus شو؟ minus KEI. So the sum of the work of all the forces external is equal to what? Is equal to delta KE, the change in kinetic energy, or final kinetic energy minus original kinetic energy. طيب لنعمل application على هيدا الثيورم عن طريق هيدا السؤال اللي قدامي اللي هو question number 8. So دعي شوي صغيرة بس خليني اشوف الاتندي وقرأوا انتوا السؤال بهالوقت. Very good. Yeah. In example 8, a 10 kilograms cart and a 20 kilograms cart start from rest on a low friction surface. إذا نحن هيدي السيرفس اللي عندي إياها هون اللي عم بتحرك عليها سواء 10 kilograms cart ولا 20 kilograms cart, so friction will be completely negligible. Each cart is pulled to the right with an external force
net force of 5 newtons over 3 meters as it is shown. Okay, it's not below, it's above. ما تحركت الرسمة نتيجة printing. Okay, so the two cars, they start from rest and they are receiving the same amount of force or the same amount of net force, which is 5 newtons. And they receive the same displacement as a result, which is 3 meters. Now, question number 1, on which cart is the most work done? يلا هيتو نشوف. على أي كارت عم يصير في عندي work أكتر؟ ال 10 كيلوغرام كارت ولا 20 كيلوغرام كارت؟ 20. طيب شو هو الريزن؟ لأنه الماس أكبر. اوكي لانه الماس اكبر. طيب هات لشوف فهمني كيف الماس حتكون لها تاثير هون بهالحاله هيدي. استاذ الماس كل ما كبرت ما بتقلل الورك. كل ما كبرت الماس بيقل الورك؟ لا، هاي العلاقه من عندك انت، من عندكم. وهذا السؤال مقصود منه هو يلخبطكم هيدي اللخبطه، تمام، ومتوقع انه تنعطى هيدي الاجابات، وهو لحتى يصحح هيدا المفهوم. يا جماعه انا بدي اشوف الورك نت. شو بيساوي النت ورك دان اون ذا اوبجكت؟ الورك الكلي او الورك الصافي، التوتال ورك، شو بيساوي؟ بيساوي نت فورس مثل ما شفنا امبارح ضرب شو؟ ضرب الديسبيسمنت ضرب الكوساين تبع شو؟ تبع الانجل بين النت فورس والديسبيسمنت اللي صاير عندي. ليكم امبارح نحن حلينا هيدا السؤال على هي الطريقه. اشتغلنا هيدا السؤال بطريقتين، مره جبنا فيه التوتال ورك وجبنا فيه الورك تبع الفورس ابلايد تبعت الوركر، اوكي، والورك تبع الفريكشنال فورس تبع النورمال رياكشن تبع الويت، جمعناهم مع بعضهم لطلعنا التوتال ورك. وفي ميثود ثاني كمان اقترحتوه علي، انه نجيب النت فورس او التوتال فورس، الفورس ريزلتنت. شو قلنا امبارح بهذا السؤال؟ انه الويت والنورمال فورس شو بيعملوا؟ بيلغوا بعضهم. حتى نلاقي resultant force بدنا نجمع المين؟ الفورس F big F applied by the worker مع مين؟ مع الفريكشنال فورس. بس كيف بلاقي resultant force لاثنين فورس parallel واوبوزيت على بعض؟ الا بنقص الماجنتيود تبعيتهم وبتطلع الدايركشن تبع الفورس القويه فيهم، فقال لي شادي بتطلع تو ذا رايت. اوكي، فطلعت النت فورس بهالحاله هيدي 345 نيوتن ناقص 330 نيوتن which is 15 نيوتن in the right direction, in the direction of the strong force. جينا ضربنا هال 15 هال 15 نيوتن which is the magnitude of the net force times what times the distance by which the crate it was moved which is 24 اعطاني نفس الجواب مثل فوق امبارح. فاذا انا في طريقه لحتى الاقي النتورك done on the object اني اضرب النت فورس بالديسبيسمنت كوزد بالكوساين تبع الانجل بين النت فورس وبين الديسبيسمنت. طيب مبين عندي على الصوره هال 5 نيوتنز اللي هن بيمثلوا النت فورس، اوكي، قديش الانجل بينهم وبين الموفمنت؟ يلا يا جماعه، اذا بدي اخذ مثلا انا for the 10 كيلوغرام كارت، يلا شو بيطلع عندي النتورك؟ يلا جو. 5 times 3. اوكي، الفايف النت فورس هي 5، الديستنس شو هي؟ 3، اوكي، والانجل بين الفورس وبين الديسبيسمنت. ما تنسى اذا بدك تعمل ريبريزنتيشن للديسبيسمنت كفكتور كيف راح يكون الدي بهالحاله هيدي؟ هاي الاوريجينال بوزيشن. شو يعني ديسبيسمنت يا جماعه؟ ما بدنا ننسى الاساس اللي اخذناه بالكينيماتكس. انت عندك هيدا الموقع الاساسي، اوكي، so this is initial position and this is the final position. شو يعني displacement؟ هو الارو يلي بيبدا الاوريجن تبعه الانيشال بوزيشن، والاند تبعيته مين هي؟ الفاينل بوزيشن. هيدا هو الديسبيسمنت فيكتور اللي كنا نسميه اذا بدكم نحن بالميكانكس او بالكينيماتكس، اوكي، كنا بنسميه M1 او ام انيشال ام فاينل. اذا هيدي هون البوزيشن ام انيشال وهيدي البوزيشن شو هي هون؟ ام فاينل. السهم، عفوا حطيت سهمين، السهم اللي بيجمعهم مع بعضهم للانيشال فاينل بوزيشن هو الديسبيسمنت. طيب اذا بدي اعمل انا سكتش للديسبيسمنت على الصوره هون، هيدا هو الديسبيسمنت. So this is okay initial position, this is final position. The arrow that joins these two positions it is what it is the displacement vector. اذا هيدا هو الدي فيكتور. طب بدي الانجل بين الدي فيكتور وبين الاف نت هون، يلا
لما بيكونوا هيك مطابقين مع بعضهم parallel بنفس الاتجاه تايمز كوساين وات هون يعني 0 اوكي تايمز كوساين 0 ديجري. يلا قد ايه بيطلع عندي بهالحاله هيدي 5 ضرب 3 ضرب 1. This is what cosine 0 is 1 so 5 times 3 it's what it is 15 joules. Okay let's go for the next cart. So for the الدش الثاني 20 كيلوغرام كارت. يلا كمان قديش بيطلع عندي الدبليو نت قد ايه بيساوي كمان نفس الشيء نفس النت فورس هي 5 نيوتنز so 5 نفس الديستانس moved which is what which is 3 meters and times what the same situation exactly 5 newtons. Okay they are parallel and in the same direction as what as the displacement of 3 meters so times cosine 0 so the result is what is 15 meters. Okay as a result what can I conclude here? I conclude that both cards what do? They receive إذا مفاجئة هذه النتيجة ما شفتوا الماس ما دخلوا so both cards receive same amount of what? Same amount of what? Of work. شو هو السبب؟ السبب مش اختلاف الأوزان، السبب إنه في نفس الفورس عم تنعمل عليهم، أوكي؟ وفي نفس الديسبيسمنت عم يحصل، وطبعا بنفس الزاوية اثنيناتهم الإف والدي، فعم يطلع عندي نفس الجواب للورك. بس طبعا في شيء بده يختلف أكيد، يعني بالنتيجة هال 10 كيلوغرام سكارت في شيء بالأخير بده يصير مختلف عن ال 20 كيلوغرام سكارت، بدنا نشوف شو هو. طيب يا جماعة حاترككم مشان تستعدوا للحصة الثانية وبنرجع بنكمل. أنا عندي إياكم على أي سيشن على الخامسة؟ يا استاذ إذا الله. طيب خير إن شاء الله. يعطيكم العافية. الله يعافيك. على الأخيرة أستاذ. السلام عليكم.